الحمد لله رب العالمين. الحمد لله قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، لا يعترض عليه ذو عقل بعقله ولا يسأله مخلوق عن علة فعله. هو الكريم الوهاب، هازم الأحزاب ومنشئ السحاب ومنزل الكتاب ومسبب الأسباب وخالق الناس من تراب. من اهتدى به ما ضل، ومن اتقاه ما زل، ومن اعتز به ما ذل، ومن طلب غناه ما قل. له الكبرياء والجبروت عز وجل، تم كماله وحسن جماله وتقدس جلاله وكرمت أفعاله وأصابت أقواله. اطلع فستر وعلم فغفر وحلم بعد أن قدر، وذكر من ذكر وزاد من شكر، وقسم ظهر كل من تجبر وكفر. نحمده على حزن الأمر وسهله، ونحمده كما حمد نفسه وكما حمده الحامدون من جميع خلقه، ونستعينه استعانة من فوض أمره إليه، ونستغفره استغفار مقر بذنبه معترفا بخطيئته. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي ما ضل وما زل وما ذل وما مل وما غل وما كل، فما ضل لأن الحكمة ترعاه والله أيده وهداه، وما زل لأن الله غاديه وجبريل يكلمه ويناديه، وما ذل لأن العز رديفه والنصر حليفه، وما غل لأنه صاحب أمانة وصيانة وديانة، وما مل وما كل لأن له همة كريمة. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أنت الذي من نورك البدر اكتسى والشمس مشرقة بنور بهاك، أنت الذي لما رفعت إلى السماء بك قد سمت وتزينت لسراك، أنت الذي ناداك ربك مرحبا ولقد دعاك لقربه وغداك، فخفضت دين الشرك يا علم الهدى ورفعت دينك فاستقام علاك. ماذا يقول المادحون وما عسى أن تجمع الكتاب من معناك. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. أما بعد فيا إخوة الإيمان والعقيدة،